حمص كرم الزيتون 21/10. قذائف حية على المحلات، المحلات التجارية والمنازل. فرجوا يا عرب، فرجوا يا إسلام، يا الجامعة العربية، يا أهل المغرب 15 يوم. فرجوا على الدمعة، قذيفة صارت صدر البني آدم. فرجوا يا ملوك، يا رؤساء، يا عرب. رجوا يا إسلام، فرجوا. الحمد لله ما فجر هذا، الحمد لله. غاشينهم بيعتوا إيران، إيران الصنع، شغل إيران. الحمد لله إنه ما فجر، فات بصدر بني آدم. فرجوا يا إسلام، يا أهل الدين. إن شاء الله اللي أخذ القذافي يأخذ بشار الأسد. يا الله. فرجوا على الدمار، المحلات التجارية. دمار كامل في حي كرم الزيتون.